تعالوا بقى نعمل مع بعض النهاردة أحلى فراخ محشية بطريقة مختلفة جدا، وكمان تتبيلة مختلفة تماما عن المعتاد اللي بنشوفه وعن اللي عملتها معاكم قبل كده. الاتنين تحفة جدا، بس بالنسبة لي دي في حتة تانية خالص. أولا سهلة جدا في توابلها وبهاراتها، وكمان الطعم جميل يا جماعة، بجد هتعجبكم جدا. شايفين سوى الفراخ عامل ازاي؟ يا ريت بس قبل ما نبدأ الفيديو لايك وشير لو عجبك الفيديو، ومتابعة الصفحة أو اشتراك في القناة. يلا نسمي الله ونشوف طريقتنا ايه. اول حاجه النهارده التتبيله بتاعتي عباره عن بهارات بس ونلتزم بيها. انا معايا فرختين، ودول للفرختين نزلت بفلفل اسود نص معلقه كده لكل فرخه، وبعدين كزبره نص معلقه صغيره لكل فرخه برده، وربع معلقه صغيره من القرفه لكل فرخه، يعني نزلت بنص معلقه صغيره. وكمان نزلت بحبهين ربع معلقه صغيره كده برده لكل فرخه. وبعد كده تنزلي بالملح حوالي معلقه ونص لكل فرخه، تمام. الكركم كمان قيمه صحيه لينا جدا، بيبقى فيه فوائد حلوه جدا يا جماعه، وكمان بيدي لون معايا وتست حلو جدا للفراخ. وبعد كده نزلت كمان بمعلقه كبيره من مرقه بودره الدجاج، عايزه تنزلي بيها تنزلي، مش عايزه تنزلي براحتك. معايا فرختين، حجم الفرخه معايا حوالي كيلو لكيلو 100 كده، كيلو 200، تمام. اهم حاجه مغسوله كويس جدا ومتصفيه كويس جدا، وكمان بنشفها بالمناديل معاكم علشان التوابل تثبت عليها، لان لو فيها ميه هتاخد التوابل وتنزل، والتمليحه بتاعتي مش هتبقى تمام. فلازم نصفي كويس الفراخ كويس جدا من اي نقطه ميه فيها. ونبدا بقى بالتوابل دي والبهارات بتاعتنا من جوه، وندلع الفرخه. وعايزه اقول لكم ان انا عامله في الصدر فتحات معايا، وبعد كده تبيتيها ليله بقى كامله. اهم حاجه نبيتها ليله كامله، بتبقى تحفه جدا، يعني من بالليل وتقومي الصبح تعمليها. تعالوا بقى نعمل احلى رز بالخلطه. نزلت بمعلقه سمنه وحبه زيت صغيرين، وكمان نزلت بمعلقه كبيره من السكر. اول ما تبدا تتكرمل معايا في المرحله دي وطي النار وانزلي بالبصل، وخلي بالك عشان ما تتلسعيش، لسعه الكراميل وحشه جدا. بعد كده اول ما يوصل معايا البصل اللون ده، نزلت بقرن فلفل سبايسي كده، بس هو بيبقاش حامي، بيدي نكهه حلوه جدا للرز اللي بالخلطه. وبعد كده نزلت بسنه فلفل اسود كده. وكان معايا الكبديتين والقنصتين بتوع الفراخ، غسلاهم طبعا مقطعين قطع صغيره، ننزل بيهم نشوحهم بالمنظر ده. اول ما نغير لونهم هننزل بقى معانا بفلفل اسود. فلفل اسود بقى اهم حاجه، رشه بسيطه من الحبهان، وبقلل يعني المكونات البهارات معايا عشان الفراخ فيها بهارات. وكمان نزلت بمكعب من المرقه اختياري، وربع معلقه طرف كده صغيره من القرفه، تنسوش ان الفراخ فيها قرفه، ورشه من جوز الطيب اختياري، وكمان رشه من بهارات اللحمه او السبع بهارات، وبس كده. وهنظبط الملح بتاعنا بس في الاخر عشان احنا حاطين مكعب من المرقه. غاسلين الرز بتاعنا مصفينه كويس جدا. انا عملت كوبايتين من الرز، لان بستخدم بقيه الرز الحشو، وبسويه بقى على نار هاديه بحبه ميه كده سخنين، وتوطي عليهم النار ويسيبيهم يستووا براحتهم. وكمان نزلت ب3 معالق كبار من الصويا صوص، بيعزز لي اللون جدا وبيبقى فظيع وخرافه. نشوح كده الرز، انا نزلت هنا بسنه ملح صغيره، ونشوح الرز كويس جدا، وبعدين نديله ميه مغليه. ولكن احنا عارفين طبعا الرز الفراخ المحشيه انا عايزاه نص سوا، يعني يا دوبك بصوا الرز باين معايا على الوش. هنهدي النار ونسيبه يتشرب معانا وبس كده، ونديله تقليبه وخلاص كده. اهو بصوا الرز ما استواش معايا، هو نص سوا. شايفين لونه جميل ازاي؟ لونه تحفه وطعمه حكايه، تاكليه لوحده بجد حرفيا. اهم حاجه بقى ان احنا نسيبه يبرد تماما، مش هنحشي وهو سخن، لا نسيبه يبرد تماما، علشان طبعا الفراخ، جلد الفراخ بتاعنا ما يتقطعش معانا. يبقى نسيب الرز يهدى تماما. بعد كده هنبدا نحشى بالطريقه المعتاده يا جماعه. واهم حاجه عشان الجلد ما يفرقعش معاكي، ان احنا لازم نملا. بصوا تحت الجلد ما تمليش قوي، يعني خليه فاضي. حطي يا دوبك كده معلقتين رز كبار، ووصلي كده الرز لحد الجلد بتاع الرقبه اللي فوق، وبس كده. وهتحشي من جوه وخلاص، عشان بجد الفراخ دي لما تدخل الفرن هتتنفخ معاكي وبس كده. اهو شايفين انا حطيت معلقتين رز كبار بس يا جماعه، وهتبقى منفوخه وجميله والشكل حكايه. نبدا بقى نكتف الفرخه بتاعتنا. اهو شايفين انا بكتفها كده، بحطها في الفتحه بتاعت المؤخره بتاعتها، وبعدي الرجل التانيه من تحت الرجل الاولانيه، وبس كده. نبدا بقى نحشي الفرخه التانيه بنفس المنظر. والنهارده هسويها في الاكياس الحراريه. بصوا بقى في الكيس الحراري بتتحمر وتبقى تحفه جدا. طب ما عندكيش كيس حراري، ممكن تحطيها وبعد كده تغطيها بورق زبده وبورق فويل وبس كده. وبعد كده بعد ما تستوي تشغلي عليها الشوايه وخلاص. بس انا بصراحه في الاكياس الحراريه بتديني لون حلو جدا، وبتبقى التسويه بتاعتها بسرعه جدا. بعمل فتحات كده في كيس الحراري عشان ما يتنفخش معايا في الفرن ويفرقع. وبعد كده هدي في الصينيه بتاعتي
انا حطيت الفرختين في الصينيه، مشغله الفرن على درجه حراره 240، واديت حبه ميه سخنين اهو، ربع الصينيه كده ميه سخنه. وبعد كده هدخلها الفرن، هتقعد معاكي في الفرن، انا قعدت معايا عشان الفراخ صغيره، قعدت معايا ساعه وربع وكانت متحمره بالمنظر القمر ده. اول ما خرجت كان الكيس الحراري فيه صوص من الفراخ اللي نزل، بقيت اخد من الصوص بالفرشه ولمع وش الفراخ ولمع وش الرز. شايفين الجمال يا جماعه؟ بجد الطريقه حلوه جدا. وكمان بقيت الرز زي ما قلت لكم حطيته على نار هاديه، وحطيت له شقشاق ميه بسيط وعلى نار هاديه وسبته يستوي، وبحطه تحت الرز وبتتقدم احلى حاجه بحبها جنبها شويه ملوخيه سخنين وزي الفل. شايفين؟ عشان عاملين فتحات في الصدر. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، لايك وشير لو عجبك.